السلام عليكم. في هذا الجزء غنخدموا هذا التمرين باش تزيدوا تفهموا المكامله بالاجزاء. دونك اول مثال هو اي واحد يساوي تكامل من واحد ل 4 اكس الان دو اكس دي اكس. دونك كما قلنا في المكامله الاجزاء اول حاجه نديرو هي نضع او دو اكس هنا و في بريم هنا دو اكس. الحاجه ديال عندنا او دو اكس غنحسبو او بريم ديال اكس، وهنا عندنا في بريم دو اكس، هنا غنحسبو في دو اكس. ديما نحط الشيمه في المكامله بالاجزاء. في الوطنيه تعطيكم احسب التكامل باستعمال المكامله بالاجزاء. دونك شنو غنديرو؟ هنا عندي جوج دالات، عندي هاد الداله هادي وهاد الداله هادي، وحده غنحطها هنا والاخرى غنحطها هنا. غير ما نحطش عاد شي باطيه اللي يعني هادي نحطها هنا وهادي نحطها هنا بالترتيب، ولا ما نحطاش كاع اعتباطيا. شنو غنستعمل هاد العلاقه هادي ديال البيس صافي. وغنشوف كما قلنا هاد ال هي الالات، بي هي الحدوديه، الاو هي الاكسبونونسيال، اس هي السينوس والكوسينوس والطونجون. دونك شكون هي بي؟ هي 4 اكس هي الحدوديه، وشكون هي ال؟ هي الالات. دونك هنا غنشوف شكون اللي سابقه، واش بي ولا ال؟ شكون اللي سابقه؟ ال سابقه بي. دونك ال سابقه بي، دونك غنكتب لي فيها ال هي الاولى، الالات ديال اكس، وموراها نكتب الحدوديه هي الثانيه. اذا او هنا نحسب او بريم، الشقاق ديال الان هي 1 على اكس، الداله الاصليه ديال 4 اكس هي 4 اكس أس 2 على جوج. صافي غنختزل باش ما نضيعش الوقت. 4 مقسومه على جوج شحال هي جوج، ونجي هنا ونكتب نيشان جوج. دونك هي جوج في اكس أس 2. دابا ممكن نحسبوا التكامل. اذا هاد اي واحد تساوي في المكامله في الاجزاء اش تنديرو معقوفه هي الاولى ناقص، عندنا كيفاش دير زائد ناقص تكامل بيان سور من واحد لاو هنا، وهنا من واحد لاو. دابا بقينا نعمرو هاد الرحيبه هادي ونعمرو هاد الرحيبه هادي. دونك شنو غنديرو هنا؟ اللي تنديرو هنا هي هادي في هادي، في هادي تنديروها هنا. دونك هي الان دو اكس مضروبه في جوج اكس أس 2. دونك هي جوج اكس أس 2 مضروبه في الان ديال اكس. دابا شنو غنعمرو هنا؟ اللي غنديرو هنا هي هادي، فهاد الترتيب بحال تنمشي مثلث، هادي في هادي تنديرها هنا، وهادي في هادي تنديرها هنا، هاكا مثلث. دونك هادي في هادي هي شحال؟ جوج اكس أس 2 مضروبه في 1 على اكس زائد اكس. اذا تساوي، دابا غنحسب هادي. باش نحسب هادي تنقبض هادي تنعوض لي بالفوق ناقص، نعاود نقبضها ونعوضها بلي لتحت واحد. دابا غنعاودو لي بالفوق جوج او اس 2 مضروبه فاش؟ في الالان ديال او ناقص. دابا غنعوض الاكس بالواحد، جوج في اكس جوج في واحد هي واحد نيت، غتبقى لنا الالان ديال واحد. جوج في واحد هي جوج، راني كسوله في الحساب. جوج الالان واحد ناقص. دابا هنا بعدا قبل ما نفكر شكون هي الداله الاصليه نختزل، تتبان لي واحد الاكس كاينه هنا وواحد الاكس كاينه هنا. دونك غتمشي هاد الاكس، وهنا راه كاينه اكس في اكس، دونك غتمشي وحده وغتبقى وحده، هي هاد جوج هادي غتمشي. دونك شنو غتبقى لنا؟ تكامل من واحد لاو ديال جوج، شنو بقات لنا؟ اكس في ديد اكس. اذا تساوي، دابا غنحسبو الالات او شحال قلنا هي كما تعرفوا هي واحد، والالات واحد شحال هي؟ صفر. يلا غنعوضو جوج او سي 2 في واحد هي جوج او سي 2 ناقص عدد في صفر هو صفر. دونك هذا مشى ناقص. دابا هذه يمكن نحسب لها التكامل حتى نعرف شنو يدير الاصلي ديال جوج اكس اللي هي شحال هي؟ جوج اكس 2 على جوج. دونك غندير معقوفه غنكتب واحد الاو جوج، دابا الاصلي ديالها هي جوج اكس أس 2 على جوج. كتبان لكم بعدا هاد الجوج مالها
غتمشي مع جوج، غتبقى لي غير اكس و سي 2، ودابا تبقى لي غير التعويض. اذا جوج او سي 2 ناقص، نحل القوس باش ما نخطيش حيت كاين ناقص، تعرفوا الا كانت ناقص القوس القلب من ناقص تقلب الاشاره. دونك دابا نعوض الاكس ديال فوق هي او سي 2 ناقص، ونعوض الاكس بلي لتحت واحد و سي 2 هي واحد. دابا غنزولو القوس هي جوج او سي 2 ناقص او سي 2 زائد واحد. اذا تساوي، غنكتب باللون الاحمر باش تفرقوا، اذا تساوي جوج او سي 2 ناقص او سي 2 هي او سي 2 زائد واحد. اذا اي واحد هي او سي 2 زائد واحد. دابا غنحسبوا المثال الثاني اللي هو التكامل من واحد ل ديال الين دو اكس ديال اكس. ديما في المكامله بالاجزاء كتكون عندنا جوج دالات، وحده جداء الثانيه، لكن حنا عندنا هي وحيده. فين هي؟ راه خصها تبان لكم ان هذه مضروبه فاش في واحد. اذا هذه هي الاولى وهذه هي الثانيه، دونك يمكننا نستعملوا المكامله بالاجزاء. اذا وحده غنسميوها اي دو اكس والاخرى غنسميوها في بريم ديال اكس. بيان سور عندنا اي دو اكس في بريم ديال اكس، هنا غيكون عندنا او بريم ديال اكس، وهنا غيكون عندنا في دو اكس. نفس الطريقه ما نحطوهمش اعتباطيا. شنو غنستعملو؟ البيس. دونك شنو عندنا حدوديه والال، يعني بي والال، بي والال. شكون اللي سابقه؟ الال. دونك الال ديما هادي حفظها ديرها بالك، الال ديما سابقاهم كاملون، الال ديما سابقاهم. دونك الاولى هي الالين دو اكس والثانيه هي واحد. دونك شحال الشقاق ديال الالين دو اكس؟ هي واحد على اكس، والداله الاصليه ديال واحد هي اكس. نتابع من هنا لهنا تندير الشقاق، ومن في بريم لفي تندير داله اصليه. اذا اي جوج تساوي كما قلنا معقوفه ناقص باش ما ننساهاش واحد ل تكامل من واحد ل ديال اكس. يلا قلنا اللي غنديرو هنا هي هذه، فهذه كي بحال تنصنع مثلث. مثلث الاولى تنديرها هنا والثانيه تنديرها هنا. دونك شنو غنلقاو؟ اكس الالين دو اكس او الين دو اكس في اكس ضربوها تبادلي. دونك اكس الالين ديال اكس ناقص، دابا هذه في هذه واحد على اكس في الاكس، واحد على اكس مضروبه في الاكس. اذا تساوي، دابا هادي غنحسبها حاجه عاديه، غنعوض للفوق ناقص غنعوض بلي لتحت. دونك هي او الالين ديال او ناقص واحد الالين ديال واحد اللي هي الين واحد ناقص. شنو وقع هنا؟ هاد الاكس تختزل مع الاكس، شنو غيبقى ليا؟ الواحد. وشكون هاني نكتب عندكم شويه ما نزربوش. واحد الاو شنو قلنا يبقى؟ الواحد ديال اكس. علاش؟ راه مشات الاكس مع الاكس. اذا تساوي الالين او هي واحد، دونك شنو تبقى لنا؟ الاو ناقص الالين واحد هي صفر مشات الله يهنيها ناقص. دونك هذه يمكن نحسب لها التكامل ديالها. دونك غندير معقوفه من الواحد لاو. شحال هي الداله الاصليه ديال واحد؟ هي اكس. اذا تساوي او ناقص، دابا غنحل القوس ونعوض بالفوق ناقص نعوض بالتحت. دونك هي او ناقص واحد. دونك الا زودت القوس شنو يوقع؟ ملي غنزول القوس غتقلب الاشاره. دونك شنو غنزول هنا القوس؟ غتولي هنا زائد وتولي هنا، دونك هنا غتولي بليطو ناقص حيت كانت الاشاره ديالها زائد ناقص، وهنا غتولي زائد. شنو غيبقى لنا؟ غتمشي الاو مع الاو ويبقى لنا واحد. اذا اي جوج هي واحد. هادشي ساهل حليب، خليها شليوي. دونك في المثال الاخير غنحسبوا التكامل من صفر لواحد ديال اكس اكسبونونسيال جوج اكس ديال اكس بنفس الطريقه نظر. دونك وحده غنسميها او دو اكس بالترتيب. او الشقاق، ما تقلبهمش، الا قلبتيهم كلشي غيتقلب لك. دونك او الشقاق الاولى ما فيهاش الشقاق، الثانيه فيها الشقاق في بريم ديال اكس
عاوتاني هنا شنو غنحسب؟ هنا حسبت او، هنا شنو غنحسب؟ او بريم. هنا حسبنا في بريم، هنا نحسبو في تساوي. خصنا دابا نعمرو هادو، وحده فيهم غتكون هنا والاخرى غتكون هنا. ما عرفناش الترتيب كي غنرتبو، دونك باش نستعنوا بالترتيب غنمشيو للالبيس. دونك عندنا حدوديه موراها الاكسبونونسيال، حدوديه موراها الاكسبونونسيال. دونك الحدوديه غنحطها هي الاولى وعاد نحط الاكسبونونسيال. اذا شحال هو الاشتقاق ديال اكس؟ واحد، والداله الاصليه ديال الاكسبونونسيال جوج اكس هي الاكسبونونسيال جوج اكس على جوج. يمكن لكم تحفظوا هذه القاعده ملي تيكون هنا الاكسبونونسيال أس داله أس حدوديه من الدرجه الاولى. شنو نديرو؟ تنكتبوا داك الاكسبونونسيال وتنمشيو لقبالة الاكس، داك العدد تنقسموا عليه. ها هي القاعده. الا كانت عندنا الاكسبونونسيال ديال ا اكس زائد بي بالحق فوقاش الاكسبونونسيال ديال الحدوديه من الدرجه واحد، الداله الاصليه ديالها هي الاكسبونونسيال ديال ا اكس زائد بي، يعني كتبت نفسها اللي بالحق مقسومه على داك العدد اللي لاصق مع الاكس. شكون هو الأ. دونك هاد القاعده هي اللي غنستعمل هنا. غنكتب الاكسبونونسيال، هذه راه بالفعل حدوديه من الدرجه الاولى، وشكون العدد اللي لاصق مع الاكس؟ هو جوج، غنقسم على جوج. اذا دابا يمكن نحسب التكامل. اذا اي 3 تساوي شنو قلنا غنديرو معقوفه مناش من صفر لواحد ناقص تكامل من صفر لواحد ديال اكس. شنو قلنا نصنعو واحد المثلث، هادي لهادي، يعني من هنا هادي لهادي. اذا في الاولى غنمشيو لهاد الاولى هي اكس في هادي، دونك هي اكس في الاكسبونونسيال جوج اكس مقسومه على جوج. جوج نديها هنا نديها هنا نديها هنا، ما كاينش المشكل في الضرب، ما عندناش المشكل، نديرها هنا واحد على جوج ناقص. في الثانيه شنو غندير؟ هادي في هادي، دونك واحد في هادي واحد في هادي تبقى هي هادي، اي عدد في واحد هو نفسه اكسبونونسيال جوج اكس على جوج. اذا تساوي، دابا غنعوض الاكس بالواحد، هادي يجينا واحد بيان سور غتبقى واحد على جوج، وهذه الواحد وتبقى لنا الاكسبونونسيال جوج في واحد هي جوج، الاكسبونونسيال ديال جوج ناقص. دابا غنعوض بصفر، دونك شحال غتلقى؟ صفر صفر في اي حاجه هي صفر، مشات ناقص. دابا غنديرو الداله الاصليه ديال هذه، بيان سور غنحلو معقوفه من صفر لواحد. شنو قلنا في الداله الاصليه او في الاشتقاق داك العدد اللي مضروب او مقسوم عليه تنسوقوا ليه، تنكتبوه هذا واحد على جوج غنكتبوه. شكون اللي غندير الداله الاصليه ديالها؟ هي الاكسبونونسيال ديال جوج اكس. وشنو قلنا الاكسبونونسيال جوج اكس؟ شنو الداله الاصليه ديالها؟ هي الاكسبونونسيال ديال جوج اكس مقسومه على جوج. اذا تساوي واحد على جوج الاكسبونونسيال جوج ناقص هذه واحد على جوج جوج هي واحد على 4. دونك غنعوض الاكس بالواحد غتجيني الاكسبونونسيال ديال جوج بدا نحل واحد القوس ناقص واحد على 4، وغنعوض الاكس صفر اكسبونونسيال ديال صفر. اذا تساوي، نكملها الفوق. دونك شنو يبقى لنا؟ يبقى لنا واحد على جوج اكسبونونسيال جوج ناقص غتقلب لنا للاخر ناقص واحد على 4 اكسبونونسيال جوج ناقص مع الناقص زائد واحد على 4. الاكسبونونسيال صفر هي واحد، فكتبقى لنا واحد على 4. دونك دابا غنوحدو المقامات. المقام واحد شحال هو 4. دونك هنا غنضربو في جوج، جوج ناقص واحد هي واحد، دونك الاكسبونونسيال جوج على 4 زائد واحد على 4، وهذه هي 3.